pack العاشرة البنات، يعني هذا هو اخر pack في ميس الطهاره. الريحة ديال الجسم وهادو شفتوها. هادي هانتو البنات، هادي ميس كوكو، هادي diamond. انتو عقلوا عليهم هادو، صراحة ريحتهم زوينة البنات. وهادي ملي كنكونوا في بلاصة الجمله، يعني الريحة ديال كوباكو. ها هو herbal ديال الكوك، ها هو جا. هذا ديال l'aloe vera، ها هو. هذه البنات اللي كانت مقطوعه، ها هي اميره العرب، امير العرب حتى هي البنات. ها هي صابون تين الشوك، صابون ديال افون ال première. وجبنا هذا ديال الحجبان، صابونات الحجبان. امي انا راه جالسه، ملي جيت دابا نشوف لقيت ولد خويا راه ما مصورش ليا. انا نعاود، انا بوس بوس. يلا سيري راسي، خندير فيديو. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البنات، اليوم جبت سلعه يعني جديده، ان شاء الله كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. وكاينه شي حاجة اللي كانت مقطوعه، يعني حتى هي لقيتها وجبتها. كما كتشوفوا البنات، المهم انا نبدا لكم بهذا عجالة دغيا بزربه. جبت لكم البنات هذا البروتين هذا اللي هو غزال غزال، هذا كيتمشى بزاف البنات. ها هو، دخلوا عليه، ها هو انتو راه كاين هذا وكاين الماسك ديالو، كاين الماسك ديالو ها هو حتى هو. كاين ال shampoing وال masque وال démêleur البنات، ها هما بثلاثة جبناهم، يعني راه كيسولوا عليهم البنات. اجي جبناهم، ها هما بثلاثه. هادو راه زوينين، هادو هما اللي كيمطلوبين في السوق، هما جبناهم. جبت البنات هاد الشامبوان هذا البنات شنو الدور ديالو؟ هذا البنات يعني كيكحل الشعر، هذا هو جعل الشعر اسود بعد غسله مرة واحده. هذا زوين بالنسبة للاخوات اللي كيكون عندهم الشيب. انا غادي نقربوا لكم، شفتوه هذا البنات راه مخير بالنسبة ليا انا. هذا حسن ما تبقاي كل مرة كديري صباغه، الصباغه اصلا غادي طيح لك شعرك، يعني من الاحسن ديري هذا. يعني بالنسبة للاخوات اللي كيخرج لهم الشيب، هذا اختي فين ما تحسي هكا بالشيب خرج لك، يعني غير غسلي به مرة واحدة صافي كيولي الشعر كامل كحل صافي. عاوتاني صافي ما تبقايش تستعمليه حتى يخرج لك عاوتاني الشيب هكا تبغي تدرقيه، عاودي غسلي به عادي البنات. المهم هانتو هذا راه هو جبناه. جبنا المرايات، هاد المرايات هادو راه يعني من الصغيرة حتى الكبيره، حتى هي دخلات لان كيسولوا على الاخوات. هذه البنات اللي كتحط، ها هي شفتوها، يعني جبنا من الصغيرة حتى الكبيرة والثمن ديالهم رخيص، يعني ماشي شي غاليين البنات. بالنسبة لهادو جبنا عاوتاني هاد l'appareil هادي اللي كتحيد الزغب، هادي راها زوينة حتى هي، يعني بلاصة la cire راه كديري هادي، وفيها بزاف ديال الموديلات كيمينيت وفيها بزاف ديال الموديلات. ها هي حتى هي جبناها. هادو البنات راه كيخرجوا لي بزين. وجبنا هادي ديال الصالونات maxi salon، شوفوا هذا راه حتى هو زوين. وجبت هادي ديال la cire، هادي البنات راه كدير 60 درهم، راه فيها ال première وفيها ال deuxième. انا نوريك العاديه، نوريكم العادية ديالها. العادية ديالها البنات هي هادي، هذه ما كتكون لا مطبوعة لا والو، يعني هذه العاديه، هذه المزيانه، يعني اللي غياخذ ياخذ هذه اللي كتكون البنات مطبوعه. وجبت هذه حتى هي كتحيد الزغب البنات، زوينة كتنقي، حتى هذه كتخرج ليا مزيان. وبالنسبة لل pack راه جبنا هذا ال pack هذا البنات، هذا هو اخر pack خرج، يعني كاين 4 6 8، هذا ال pack العاشرة البنات، يعني هذا هو اخر pack في ميس الطهاره، يعني هذا هو اخر واحد كنقول لكم، ولكن الثمن راه زوين وراه زوين كنقول لكم. ان شاء الله يعني نديروا له ثمن مناسب. بالنسبة لهذه، هذه غزاله وغادي تعجبكم، غزاله البنات. صباروا نحلها، انا راني فاش بغيت نحلها راني ضغطت فيها، ضغطت فيها يا بنات. هانتو البنات هذه راها انا عجباتني وكنتمنى حتى نتوما تعجبكم. هذه راه فيها البنات، ها هي راه كاينه. يا البنات راني مختكم ما مولفاش في هذا الشيء. المهم البنات هانتوما شوفوا الشكل ديالها شحال كيحمق، راه باقا فيها جهة واحدة اخرى، ها هي ما عرفتش نحلها وخفت شوها. فيها لوينات، فيها ال fond de teint، فيها هذا، فيها سميتو، فيها هادو mat الشيته ديالها، هما هادو اللي كيداروا. المهم يعني راها palette زوينه. وعن هاد الريحة ديال الجسم، وهادو هما البنات اللي كيكونوا مطلوبين في السوق. هذه Diamond Star، ريحتها غزاله البنات، ريحتها زوينة وغادي تعجبكم بزاف. كنتمنى انها حتى هي تجربوها، غتعجبكم الريحة ديالها. وجبت هذه البنات حتى هي، شفتوها، هذه Boss. اصلا Boss راها معروفه، هذه Boss. وجبت هذه البنات Diamond، غنية عن التعريف. صراحة كاملين، هذه ولا هذه ولا هذه Miss Coco، شو زوينين صراحه، غيعجبوكم بزاف. حاول تقرب عندي شوية سيف الدين باش يبان الاخوات. هانتو البنات، هذه Miss Coco، هذه Diamond، انتو عقلوا عليهم. هادو صراحة ريحتهم زوينة البنات. وهذه ملي كنكونوا في بلاصة الجمله، يعني جميع موالين الماكياج كيهزوا فيهم اكثرية هادو. انتو هذه وهذه وهذه البنات، راه فيها الريحة وفيها ديال الجسم زوينين، سبرايت زوينه. وهذا البنات هذه ريحه ديال كوباكو، حتى هي كتخرج بزاف. وبالنسبة للاخت اللي سميتها خديجه، راني لقيت لك، يعني ها هو لقيناه، ها هو Herbal ديال الكوك، ها هو جا. كنتمنى خديجة تشوفي وتجي تاخدي، انا غادي نخبيه لك. واخا زاد شوية في الثمن، حاجة كيقطعوها ولكن كيزيدوا فيها الثمن. هذا البنات راني جبت ديال الويفيرا، هذا ديال الويفيرا ها هو. وجبت هادو ديال الكوك، هادو هما الصراحة اللي كيخرجوا بزاف في هاد Herbal. هانتو هذا تا هو ديال الكوك، هانتو. وهذه البنات اللي كانت مقطوعة ها هي جات، هادي ها هي جات البنات، ها هي جات، ها هي جات. عرفتي شحال عليك ديال ال demande يا اختي، شحال عليك ديال ال demande، خاصني دابا نديرك ونراري بيك. انتو هذه راه كانت، عرفتي، يعني هذه مطلوبه في السوق بزاف، لان بزاف الاخوات كيبغوها ويلا الخضراء، ولكن ما كتكونش، وكنعياو ما نعطوهم شي حاجة اخرى، تيقول لك المولفين ما جبت فيهم. نوريكم البنات اللي مهم مهم، عاد نرجعوا لهذا. انت البنات راني جبت اميره العرب وجبت امير العرب. عمت على علاء. وجبت هذه ديال امير العرب حتى هي البنات، ها هي. وهذا ديال الكوك تا هو راه مزيان، يعني جربوه، يعني تا هو راه كيخرج بزاف. وجبنا البنات، شنو نقول لكم، هاد المرة هذه درت لكم البارح هذا، جبت لكم هذيك الصابونات الاخرين. دابا البنات جبت لكم هاد الصابون هذا اللي كيخرج حتى هو بزاف وعليه الطلب، راني ذكرت لكم في الفيديو اللي دابا حطيت البارح. ها هو صابون التين الشوكي، صابون التين الشوكي، يعني صابون الزعبوله البنات، نجو من الاخر. وجبت قلم ديال Avon وهذاك ديال Essence حتى هو، ها هو البنات. هذا راه ال première، هذا ديال Essence ال première. وجبنا هذا ديال الحجبان، صابونات الحجبان. هذه راه صابونه ديال الحجبان، راها مطلوبه، فيها هاد اللون، فيها جوج الوان البنات، ها هو فيها هاد اللون وفيها هاد اللون. هذه راه كتخرج البنات، انا كنت جبت غير اربعة يعني في نهار ومخرجوا ليا، هادو راه مطلوبين في السوق. شنو باقي هنايا؟ المهم هما باقا السلعة هنايا، ولكن هادو انا وريتهم لكم باش بلا ما نعاود نديرو لكم البنات. كما قلنا جبت هاد الوريدات هادو زوينين، هانتو البنات راني جبت بزيت. ليا. المهم انا راه جالسة نجي دابا نشوف، لقيت ولد خويا راه ما مصورش ليا. انا نعاود معكم هكذا البنات. جبت البنات هاد الوريده هادي اللي صراحة غادي تعجبكم بزاف، لان حتى انا صراحة عجباتني. هادو راه فليل البنات، هانتو، يعني ملي جيت نشوف الفيديو لقيتو حابس، هو راه كاع ما مصورو كاع. هادو البنات راهم زوينين، هادو غادي يعجبوكم ان شاء الله. وجبت هاد الوريدات هادو، هادو كبار وهادو خوتهم صغار. اي هادي وريده صغيرة وهادي وريده كبيرة البنات، هانتو شفتوها، هادو صغار. شوفوا يعني زوينين غادي يعجبوكم. وجبت هادي حتى هي، هانتو جبت هادي، صراحة كاملين زوينين. ما عرفتش صراحة انا ولد خويا شنو صور وشنو خلى، يا ربي سيدي مع هاد ولد خويا. وجبت البنات كما قلت لكم هادو يعني راه مطلوبين في السوق، هادو ديال الحلزون والودعه. وجبت هادي، سلام اختي. هذه ديال الصبار ديال الويفيرا ها هي. وهادو جبتهم البنات ديال Avène و Uriage و Bioderma، ها هما تا هما كاينين. راه جبت منهم بزاف، جبت منهم بزاف. يعني كنتمنى البنات الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم البنات.